نحن رح نروح هلا انا وانت على فقره اسمها على السريع، لانه رح كون عم بسالك اسئلة بدك تجاوب من دون ما تفكر على السريع. okay. لانه اذا كمان يمكن سرعت بالاجابة تصير هالاسئلة شوي محرجه. okay. جاهز؟ okay. على السريع، بطلب دليفري وغير اسمي، صارت او ما صارت؟ صارت. شو قلت؟ لا، عم نطلب هلا اونلاين، حاطط غير اسم، حاط اسم انس خيي. يا حرام يا انس. okay، على السريع، بطلب دليفري وقصد قول اسمي تما يتاخروا بتوصيل الطلبيه، صارت او ما صارت؟ ما صارت، لا. على السريع، رجعت هديت هديه وصلتني وما بعوزها، صارت او ما صارت؟ لا، ما صارت. على السريع، رجعت هديت هديه وصلتني وما بعوزها، صارت او ما صارت؟ ولا مرة ما صارت ابدا. ولا مرة؟ لأني بقدر الهدية اللي بتجيني فبحتفظ فيها. okay. على السريع، عندك date مع بنت عجبتك، فجأة ما عاد طايقها وتهربت منها، عملتها أو ما بتعملها؟ للأسف عملتها، إيه. كم مرة؟ مرة. مرة ولو نصيف. ولا مرة. على أيام الجامعة قبل الفن. ليه ما عاد طايقها؟ لزقت؟ مو لا بالعكس حرام، نحن انا عم جاوبك على الجواب، ما عم بحكي لك القصة انه صارت بس. بس انا حشوره عبالي اعرف القصة. طيب صارت. okay صارت. على السريع بدك تجاوبني، مين كتب ولحن اغنية على السريع؟ احمد بركات الملحن، والكاتب رياض العلي، والموزع عمر صباغ. بسلم عليهم وبعيدهم. ونحن كمان نوجه لهم تحية. هلا عندك كل الوقت لحتى تخبرني عن هالاغنية يلي عم يسمعها الجمهور من ايام وكسرت الدنيا مثل العادة، مثل كل اغاني نصيف زيتون. انت شو اللي حبيته بهالغنيه قبل ما يحبها الجمهور؟ انا بكل صراحة لانه الغنية بسيطة، خفيفة هيك، قريبه، بتنحفظ بسرعة، كلامها سهل، لحنها سهل. حبيت اعمل شيء ما كثير فيه هيك، ما كتير تتكلفي بموضوع مش موضوع التكلف بالكلمة وباللحن، ما في كتير سهلة، بتفوت للقلب بسرعة. وحبيت شو بحب أقدمه للناس. إن شاء الله الناس تكون عم بتحب اللي عم بعمله بالأسلوب. عم بتحب، ونسب الاستماع كتير كبيرة. الحمد لله، ولا ضيرة من التغيير. دايما بقول إنه الواحد بيغير، بجرب. نحن مجموعة تجارب، فينا نجرب بكل المحلات ونشوف الناس شو بتحب وبنستمر على شو بيحبوا العالم. بما انه نحن الفقرة اسمها على السريع على اسم الغنية، واكيد هيدا الشيء كان مقصود، مش معقول تكون معنا وما نسمعها منك على المسرح. يا رب. تفضل، وبنروح فيها على break. يلا. عالسريع عالسريع قلبي حبك عالسريع، عم خطط تسكن قلبك، ما بدي من ايدي تضيع. عالسريع عالسريع قلبي حبك عالسريع، عم خطط تسكن قلبك، ما بدي من ايدي تضيع. يا اكبر مصدر للحب، غيابك بيعطل القلب. يا اكبر مصدر للحب، غيابك بيعطل القلب. يا اكبر مصدر للحب، غيابك بيعطل القلب. يا اكبر مصدر للحب. قليل.